السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم غاديكم فيديو جديد، وصفه جديده، واللي حيكون اليوم باذن الله البطبوط اللي كان داير حاله في مواقع التواصل الاجتماعي هذا العام. نبداو على بركه الله. بالنسبه للخبيزات تاع البطبوط واش نسحقوا كامل. عندنا كاس ماء دافي، كاس حليب دافي، كاس فارينة، كاس دقيق يكون رقيق ورطب، مغرف كبيرة تاع مغرف اكل سكر، مغرف اكل خميرة الخبز، ومغرف صغيرة تاع قهوة تاع ملح، وجوج مغارف تاع اكل تاع الزيت. نجيبو نوتر ريسيبيون، نبداو نحطو السوائل. نديرو الحليب يكون دافي بيان سور، والماء يكون دافي ثاني، نضيفو معاهم ملعقة تاع الخميرة، ونزيدو السكر، ونبداو نحركو حتى يتجانس الخليط مليح. طبعا البنات بعد ما تجانس لنا شويه هذاك الخليط نضيفو الزيت ونزيدو نخلطوه مليح. بعد ما خلطنا كامل هاد المكونات نجيبو الفارينة ديالنا والدقيق نضيفوهم للخليط ونزيدو نخلطوه باش نزيدو نخلو هاد المكونات تاني يتجانسوا مع بعضهم مليح بهذه الطريقه. فوالا البنات، والملح ما نديروش دوكا، نخلوه من جهه واحده اخرى وبعد نقول لكم نبدا تحطوه هكذا باش تمد الخميره هذيك المفعول تاعها مع الخليط هذا بلا الملح بيان سور. نحطو الخليط هكذا. دوك نجيبو لو فيلم المونتاج ونغطو الخليط ديالنا مليح، ونزيدو له طرشونه من فوق ونخلوه يخمر بغرض. بعد ما يخمر الخليط ديالنا، دوك نوريكم كيفاش تشوفوا باللي خمر. فوالا شوفوا الخليط ديالنا ولا داير فقاعات هكذا من فوق شويه. ومن بعد نجيبو زوج كيسان تاع فارينة نضيفوهم للخليط هذا، نضيفو الكاس الاول. انا هنا نستخدم يدي باش نعرف كميه تاع الفارينة اللي نسحقها، بس على بالكم الفارينة كاين اللي تشرب كاين اللي لا. حندير يدي باش نعرف شحال نزيد فارينة من الكاس دوزيام. بعد ما نضيفو الكاس الاول نبداو نحركو كامل. دوك نجيبو نضيفو الكاس الزوج ماشي كامل، نبداو نضيفو غير بالعقل باش نشوفو شحال خصو فارينة هذا الخليط. فوالا يا البنات، انا هنا دالي جوج كيسان سوا. الخليط لازم يكون العجينه لازم تكون تلصق في اليد بزاف، لازم تكون بزاف طريه. نديرو لها الملح ونزيدو نحركوه حتى نتحصلو هكذا على عجينه. ما قلت لكم باش الملح، فوالا الملح ديروه مع الفارينه هذيك كي تزيدوها، ومن بعد تزيدو تغطوا عليه وتخلوه ابار يزيد يخمر لنا. بعد ما غطيناه وخليناه يخمر ان دوزيام فوا، نبداو نديرو الفارينة ونفتحو العجينه تاعنا. ديروا الفارينة بزاف باش ما تلصق لكمش كي تروحوا تنحو هذوك لي بول. فوالا يا البنات، نفتحو هكذا العجينه تكون رقيقه شويه، ومن بعد نديرو الدوائر هادو نامبورت كال مول اللي كان لكم في الدار. حبيتوهم كبار ديروهم كبار، حبيتوهم صغار ديروهم صغار. هنايا درت الفارينة في السنوة تاعي ودرت نبدا نحط كامل هادو لي بول تاعي في بهاد الدوائر سنيوة طوهم.
يطرشونا ونخلوهم يزيدوا يرتاحوا ويخمرونا، يرتاحوا بكيكونزيرو تاع 5 مينوت ولا باش نبداو نطيبوهم. الوغ هنايا نجيبو مقله، شوفوا هنايا كيفاش تلقاوهم بلي بداو يوجدوا باش طيبوهم، يديروا شغل فقاعات ما يبانوش مليح. الوغ نجيبو مقله نحطو فيها نديروا لها بالبانسو كامل الزيت، ماشي حاجه كبيره، ومن بعد نحطو الدوائر تاعنا يطيبوا ونبداو نقلبو فيهم شاك 30 سكوند تقلبي، شاك 30 سكوند قلبي. فوالا، ومن بعد كي تبقاي هكا تقلبي حتى تشوفيهم بداو يتنفخوا وحدهم. فوالا، هاي ليك الاولى عيد تنفخ، هاي ليك دوزيام بدات تنفخ ثاني. فوالا، هم بداو يتنفخوا لنا كاملين هكذا حبيباتي. من بعد كي تنحي هادو مسحي كامل هاد المقله وعاودي طيبي، عاودي ديري الاخرين. فوالا حبيباتي، هاي ليك البطبوط تاعنا راهو طاب. نتوما حبيت تنقصوا الكميه نقصوا الكيله، انا درت كيله كاس كبير شويه، من نتوما تقدروا تنقصوا الكيله ديروا كاس صغير. باذن الله حينجح لكم الخبيزه تاع البطبوط بهاد الوصفه 100%. ما تخموش كامل يا البنات، تجربوا ما حاش تندموا. وانا نفتح لكم نشوفوا كيفاش يجي خفيف وفارغ من الداخل، خفيف يا البنات، خفيف بزاف. فوالا، شوفوا يا البنات ويجوا كراف بنان. لو دربوا هالطريقه ما حاش تندموا عليها. نتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديد مع وصفات جديده، ولا الفيديو الجاي حيكون على الحشو تاع البطبوط. الى اللقاء حبيباتي.